Technoplanète. كوكب التقنية. تقدم سلسلة حول السطر الإلكتروني. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة الكرام المتتبعون لقناة تكنو بلانيت، كوكب التقنية يحييكم ويقدم لكم مع أخيكم يوسف حسين الحلقة 11 من السطر الخامس أكتيلينو، والحلقة 37 من سلسلة الأسطر الإلكترونية. الآن من بعد ما سالينا من لوحة المفاتيح، هتصبروا معايا واحد شوية، لأن دابا غنخدموا مسألة علاقة الأكتيلينو بالبيسي، وتتجلى في النقط التالية: النقطة ديال تنصيب الدرايفرات والبرامج، والنقطة ديال اليو اس بي المتعلقة بهذا بالاكتيلينو، والنقطة ديال تنصيب الاش تي كوم وديال انفيديا الى غير ذلك. اذا نحاول باش نجي جهة البي سي بيرو، لان غنخدم على جوج البيسيات، واحد راه مانستالي فيه، وهذا البي سي بيرو باش نوريكم كيفاش كيتانستالا. بسم الله. Ordinateur 2/24. Afficher les lecteurs de disques et le نتمنى يكون مسموع. غادي نحاول نحطو البورطابل هنا قريب باش نشوفو مزيان. اذا اول حاجه نسيت ما نشوفش الكابل هو نفسه اللي كنشارجيو به. اذا غادي نركبوه هنايا في البيسي، وغنركبوه كذلك في الاكتيلينو في البلاصه ديال الشارج. Installation du pilote de périphérique. Cliquez ici pour obtenir le statut. Vue d'aide. قالك installation le pilote de périphérique. ما لقاش الدرايفر طبعا، ما غيتانستالاش. غادي نمشيو مباشرة اليو اس بي. انا ما عنديش يو اس بي اصلي، لانه هذاك السيد اللي جاه الاكتيلينو ضاع عليه في الطريق ملي جاي من مكان الشراء، ولكن لقيت انا الحمد لله اليو اس بي من جديد. وهنا غادي نشير لواحد القضيه: ملي كنركبوا اليو اس بي الاصلي كندخل الاورديناتور وكنوقف فوق منه سميتو ستار ستيك، ما تنحلوش، وتندير كوبيي من فوق منه. Votre périphérique. Exécution automatique dialogue Actino. F. هو Option D. تانستالا. Exécution automatique dans le panneau de configuration. هو تانستالا، يعني قال لي اكزيكيسيون اوتوماتيك، يعني راه بان، يعني غنحلو بحال المسائل الاخرى. يعني هانتوما باش نكمل لكم الهضره، كنوقفوا فوق هذيك ستار ستيك اللي هي اليو اس بي، ما نحلهاش، يعني مباشره من ندخل الاورديناتور ولا سو بي سي ونلقاها ونوقف فوق منها وندير كوبيي كونترول سي ونمشي للدي ونحطها. كنجيب واحد اليو اس بي وحده اخرى كما كانت، كنحط هذاك الدوسي، كنمشي كنحلو في الدي هذاك الدوسي كنحلو، وكندير كونترول ا ولا كونترول نوقف فوق الفيشي الاول ولا الدوسي الاول، ندير كونترول ماج فان باش يتسيليكسيونا كلشي العناصر اللي داخل ديال الدوسي، ونهزهم ندير كوبيي ونمشي نحل اليو اس بي الخاويه اللي شريت انا عاديه، ونحط فيها هذاك الشيء، نحطو كامل نكوليه. ملي يدوز كنمشي نشوف هذاك الدوسي اللي حطيت في الدي، السميه ديالو كندير اف 2 وكندير اوريجين، ندير ماج فان
وندير كوبي باش كنقل الاسم كما هو. كنجيب فوق دوك اليو اس بي الجديد اللي اللي كوليت فيه هذاك الشيء ديالي، كنوقف فوق منه تندخل سو بي سي ولا اورديناتور، نوقف فوق منه وندير اف 2 وندير كولي وندير اونتري باش كنبدل ليه السميه اليو اس بي باش كتولي ستاتيك بحال هذيك السميه باش كيعرفها البرنامج. فهمتوا يا اخوان؟ هذه هي الطريقه. نعاودها، كنجيب اليو اس بي الاصليه نركبها في البي سي وكندخل للسو بي سي ولا اورديناتور وكنمشي فوق منها، ما كنحلهاش، كندير كوبيي وكنمشي هي كتكوبا ليا بحال دوسي وكنمشي للدي كنحطها. من بعد كنمشي اسمو اليو اس بي الجديد الخاوي كنحلو وكنمشي لهذاك الدوسي اللي حطيت في الدي، ماشي كنكوبيه من برا ولكن كنحلو وكنسيليكسيوني هذاك الشيء اللي فيه كونترول ا ولا كونترول ماش فان الا حطيت على الاول، ومن تما كندير كوبيي وكندخل اليو اس بي اللي حليت كنحطو فيه وكنعاود نرجع لفوق الدوسي اللي في الدي برا، كندير عليه اف 2 وندير اوريجين وندير ماج فان باش ناخد السميه ديالو، ندير كوبيي كونترول سي ندير ايشاب ونعاود نرجع لفوق اليو اس بي ديالي ما ندخل ليهاش اللي كوبيت فيه هذاك الشيء ما ندخلش، ندير اف 2 فوق منها وندير كولي وندير اونتري باش كيعرفها البرنامج. هنا تفاهمنا. اذا ها هو راه بان لي هنا اوفغيغ لو دوسيي et afficher les fichiers avec explorateur Windows 1 sur 4. يعني بين لي هاد الشيء بالبرايل هنا. ها نطلع بالفلاش الان. Option général groupage développé. Ouvrir le dossier et afficher les fichiers avec ندير explorateur اوبسيون Windows 1 sur 4. انا نحلو. بسم الله. Bureau liste Arduino F VD. علامة تنسيس منفردة. Élément liste. Sinon sélectionné sur 8. شتو هو بين لي الدواسة نتاوعي اش تي 6. هذا هو الدوسي تاع النظام. هاد الدوسي من الافضل انك دير ليه واحد النسخة تخبيه عندك، لان كيقدر يوقع شي مشكل ولا شي حاجة الا تمحى ليك النظام كتعاود تردو بهذاك الدوسي، لانه انت مثلا ملي كتبي تكوبيي مثلا كوباج عادي في اللغات الاخرى راه تيتعرف عليه كوباج عادي، يعني ملي كتدخل كتحط هنايا الدواسة ديالك بحال كتحطهم في كارت ميموار، ولكن بالنسبة للملفات العربية هي اللي مشكلة. فإذا هنا هاد الفيشي هاد الدوسي هذا يمكن يوقع لك مثلا مشكل وكتمحيه، بالتالي كيكون عندك نسخة منه كتعاود تركب الاكتيلينو ديالك في البي سي وكتعاود ترد هاد الدوسي ومريضنا ما عنده بس. ملي كتمحيه تيبقى يقول لك ايرور. ملي كتردو كتطفي الاكتيلينو وكتعاود تشعلو وكيعاود يخدم النظام مزيان، الا ما خدمش كتحيد ليه البطاريه وكتردها ومريضنا ما عنده بس. بالنسبه لهاد الاكتيلينو النظام ديالو كاين فواحد لاكارت ميموار صغيره بحال الشكل ديال ديك اللي كانت عندنا في نوكيا، كان تركب لداخل تحت البطاريه. هو من الافضل ما تحيدش، وحتى لو بغينا نحيدوها وهو طافي. اذا عندنا هنا الملفات نتاوعنا. Micro 2 sur 8. Type dossier de fichier modifié le عندي واحد العربيه هنا، 2018 الحد. عندنا واحد العربيه قراها لي رموز، 3 sur 8. هذه كذلك Fichier رموز. taille 4 sur 8. رموز 5 sur 8. كلشي هادشي رموز. Type fichier Bluetooth. نقطة TXT 6 sur 8. هذا واحد Type الفيشي document test. نشأو البلوتوث ملي اكتيفينه. Micro نقطة TXT 7 sur كلشي هادشي نقطة TXT. كلشي هادشي عطيه ليا رموز، 3,4. يعني هو تيقراه سميتو ولكن كيقراه ليا رموز. اذا حنا ما يهمناش هادشي هذا كله، غنخرجوا بالت، مسافة. Adresse liste déroulante développée. Édition غنخرجوا VD. علامة تنسيس منفردة. Bureau liste. Ordinateur 2 sur احنا 24. خرجنا وسبحان الله هو قاعد كيقرا ليا. انا ظنيت انني خصني لابد من انستالي الدرايفر، ولكن ما احتاجيتش كاع نانستالي الدرايفر، كيقرا ليا. ما دخلت لا الكمبيوتر لا والو، هو دخل ليه راسو، لان الا بغيتي تقرا خصك تدخل الكمبيوتر
هو قاعد كيقرا ليا. اذا هنا عافاكم غادي نشوفوا كيفاش كنتعاملوا مع هاد الاس تي ستار. ماشي الاس تي ستار، ايه فعلا الاس تي ستار اللي هو البرنامج اللي كاين في اليو اس بي فقط. اما البرامج الاخرى فراه كنلقاوها موجوده، يعني الاس تي كوم اللي هو كنخدموا به واحد المجموعه د الاشياء غادي نشوفوها. وكاين اسمه الدرايفر الا ما داز ليناش. Installation du pilote de périphérique. Cliquez ici pour obtenir le statut. Vue d'aide. Exécution automatique dialogue. علامة تنسيق منفردة. Dropbox C. قاطع Programme fil X86. قاطع Dropbox. قاطع يا راه ما بيناش دروب بوكس. Chargement appareil photo icône Dropbox. Easy desktop view. Inconnu. Barre des tâches. Éléments de liste. الان اليو اس بي هي طلعت. اش غنديروا ليها؟ غنمشيو ندخلوا للاورديناتور، لان عندي انا الويندوز 7 واللي عنده الويندوز 10 او 8 سو بي سي ويندوز او. Ordinateur. VD. احنا 10. Lecteur DVD1. Actilino. F. Ligne de colonne. Star stick. G. Ligne 3 colonne 1. سمعتوها؟ Espace libre. Star stick. 3,60. ستار ستيك غادي نحلوها. ها هي Star stick. G. VD. علامة تنسيق منفردة. Élément libre. Pâté 2 sur 3. ها هما Star. نقطة. X 3 sur 3. غنلقاو فيها هادي 146 KO modifié. 3 ديال الحوايج اللي كاين فيها. غنمشيو حنا ستار بوان اكس غادي نحلوها مباشرة. Acheter Star. Sélection de la revue d'écran dialogue. Veuillez sélectionner la revue d'écran que vous voulez. قال لك غادي تختار لي قارئ الشاشة اللي بغيتي. واش بغيتي؟ Continue NVDA. Version de 0 à 8.3.2 sur 2. اش قال لك؟ Continue انفيديا NVDA. Version de 0 à 8.3.2 sur 2. انفيديا 2018 فاصلة جوج فاصلة 3.2 ولا Continuer sans revue d'écran 2 sur 2. نكونتينيو بلا قارئ الشاشة. خلينا حنا غنوركو على الاولى. NVDA. Version de 0 Ah, à il y a 8. Star stick. entrée. G. VD. علامة تنسيق. احنا حلينا. هيا بات حلينا دابا. قاعد كيقلب. Star. نقطة. X. ممكن تيبان لي Non bouton partagé. Star. نقطة. X. Acheter Star icône 2 sur 4. Arborescence. يعني درنا التاب باش عطانا استي ستار. قال لنا اربوريسونس. غنشوفوا شنو دار لنا. نهبطوا لتحت. Niveau 0 Actilino réduit 1 sur 15. شوف عطانا الاستور ديال الهاندي تيك. اشنا هي؟ كاين الاكتيلينو هو الاول اللي حط لنا والثاني Active Braille, inachevé. Active Star réduit 3. Basique Braille réduit 4. Braille Star 40 réduit. Braille Star 80. هادو كاع Braille Star الالات ديال الهاندي تيك. حنا اش بغينا؟ بغينا اكتيلينو هي الاولى. غنديرو تاب. Édition en lecture seule multiligne. Vide. خاويه تاب. Liste. Français 5 sur 13. قالك فرونسي. نديرو تاب نشوف شنو هما اللغات اللي عندنا. Espagnol 4. Croate 3. Anglais 2 sur. Allemand 1 sur. كاين الالمان. Anglais 2 sur. Anglais, Croate 3 sur. 3. Espagnol 4 sur. Français 5 sur. Hollandais 6. Hongrois 7. Italien 8. Norvégien 9. Polonais 10 sur. Slovène 11. Suédois 12. Turquie 13. صافي يعني العربيه ما كاينش. غادي نمشيو حنا غير لهذا. Non, italien. Hongrois 7. Hollandais. Français 5 sur 13. الفرنسي ديالتنا حنا اللي عندنا في المغرب. تاب. Arborescence. Actilino réduit 1 sur 15 niveau 0. صافي اذا هو دابا بان لينا. ارانا غنخدموا بالت. غنمشيو لالت. غنديرو الت. Fichier Alt. زائد. F. اول قائمه عندنا كاين عندنا فيشي. غنهبطو. Mise à jour de tous les composants. ميزاجور دو تو لي كومبوزونت يعني كاع الاشياء اللي هنايا البرامج اللي كاينه نمزاجيها. نهبط. Mise à jour du produit sélectionné S. الميزاجور دو برودوي سيليكسيوني يعني ميزاجور ديال هاد الاكتيلينو اللي سيليكسيونينا. يمكن الميزاجيو هنايا الا عندنا الانترنت غنميزاجيو من هنا او لا كان نتيليشارجيو الميزاجور من الموقع بحال البرنامج وكان انستاليو عادي. نيكست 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 تنكملوه تنديرو السطر معاه وكنميزاجيو به. طيب Mise à jour de HT Star H. اما نميزاجيو هاد الاس تي ستار اللي هي يو اس بي كنميزاجيوها ولا Mise à jour de NVDA N. كنميزاجيو الانفيديا. لا حنا ما بغيناش هادشي كله. Mise à jour de NVDA avec fichier de langue. ميزاجور دو الانفيديا افيك فيشي دو لونغ. Télécharger le manuel audio utilisateur M. نتيليشارجيو لو مانيوال اوديو يوتيليزاتور يعني الدليل المستخدم بالاوديو. Interrompre la mise à jour non disponible.
الا بغيت نوقف الميزاجور Fermez HTStar et NVDA non disponible. نسدو الانفيديا مع الاش تي ستار Fermez uniquement HTStar F. نشدو غير الاش تي ستار بوحدو. Mise à jour de tous les composants. دابا هادو هما الاشياء اللي لقينا هنايا. اذا غنوركو على Mise à jour du produit sélectionné S. هاد ميزاجور دو برودوي ما بيناش لانهم انستالينو حنا. Mise à jour de HTStar H. هادي نوركو عليها. Édition en lecture seule multiligne. Mise à jour de HTStar. نشوف واش كيدير 3 نقاط. Message dialogue HTStar va être fermé. Mis à jour et réinitialisé. OK bouton. قال لك مياجور اي رينيسياليزي يعني الصلاة برام قاعدة الامور طيبة. مساء. اوكي Star stick. G. VD. علامة تنسيس منفردة. Élément liste. Star. نقطة. X3 sur HTStar. Star stick. Ah, watch pas, Sélection de watch la elle. revue d'écran dialogue. Veuillez sélectionner la revue d'écran que vous voulez utiliser. Continuez NVDA. Version de كيما العادة هاني اختاريت انفيديا غادي ندير عليه اونتري. Star stick. HTStar. Arborescence. ها هو عطاني باش نختار اكتيلينو. Active réduit 1 sur 15 niveau 0. اذا شفنا الان هو قال لنا غيدوي غنحلوه. Développer 5 éléments. 5 ديال الحوايج هادي نسيتها في الاول. 5 د الحوايج ملي حليناه بالفليش اليمين بحال كي كنحلو القائمة الشجرية اللي هي لاربوريسونس. نهبطو Niveau 1 installation logiciel 1 sur 5. Installation logiciel. logiciel. باش نانستالي داك الاش تي كوم ونانستالي الدرايفر ديالو داكشي. نهبط Manuel de l'utilisateur version 1.6. 2 sur 5. يعني المانيوال ديال يعني دليل المستخدم. Manuel audio utilisateur. المانيوال يعني دليل المستخدم الصوتي. Notice d'utilisation version 1.6. 4 sur نوتيس 5 niveau 1. ليوتيليزاسيون يعني ملاحظات الاستخدام. Brochure 5 sur 5 niveau 1. بروشور غادي ما عرفتهاش. اذا هادشي كله Manuel installation logiciel niveau 0 Activino développé 1 sur 4. دوبل يسار وندير تاني الت من جديد. مسافة. لا ندير الت. Fichier Alt. زائد F. اذا شفنا فيشي نمشيو باليمين. Langue Alt. زائد L. اللونغ هادي باش نبدلوها نهبطو. Allemandais. Anglais. Espagnol. Français. Italien. Néerlandais. Nord. Sud. Allemand. Anglais. صافي اذا عندنا هنا Allemandais. المون Anglais. انجلي Espagnol. اسبانيول Français coché F. فرونسي Italien. ايطاليانيو Néerlandais. نيرلاند Norvégien O. نرويج Suédois S. سيرفان. Allemandais. صافي يعني ما عندناش اللغات 13 اللي لقينا قبيل. Arborescence. Active réduit 1 نعاود sur 15 نورك niveau على 0. Alt. Active réduit 1 sur 15 niveau 0. Fichier Alt. زائد F. نمشيو باليمين Langue Alt. زائد L. ومن بعدها Assistance Alt. زائد A. اسيستونس نشوف واش فيها. Notice d'utilisation N. À propos de HTStar P. ابروبو يعني حول هاد اش تي ستار. Notice d'utilisation N. نوتيس ديوتيليزاسيون يعني بحال الملاحظات. نديرو ايشاب. Arborescence. نعاود نديرو Alt. Active réduit 1 sur 15 niveau 0. نعاود نديرو الت Fichier قلنا. Alt. Langue Assistance Info Alt. زائد I. انفو يعني معلومات الت اي. Édition en lecture seule multiligne. Vide. Liste. Ah oui, hein. Français 5 sur 13. لا ما عطاتنا حتى حاجه هنا. Fichier Alt. زائد F. Langue Alt. زائد Assistance Alt. زائد Info Alt. زائد Fichier Alt. زائد F. صافي هادشي اللي كاين فقط. اذا هنا Liste déroulante français développée. Je lui. نوقف. Édition en lecture Arborescence. Active réduit 1 sur 15 niveau 0. الحل. Développé. Niveau 1 installation logiciel 1 sur 5. نورك 7% على هاد de contrat. انستالاسيون لوجيسيال. نورك اونتري عليها. Installation Activino Software Dialogue. Bienvenue dans l'assistant d'installation de Activino Software. Cet assistant va vous guider dans l'installation de Activino Software sur votre ordinateur. Il est recommandé de fermer toutes les applications actives avant de continuer. Cliquez sur suivant pour continuer ou sur annuler. شتي يعني هذا السوفت وير ديال اكتيلينو الا بغيتي تانستاليه وتتبع فيه التعليمات نفسها. Annuler bouton. ديرو انولي مساء. معنا ما Quitter ديروهاش. l'installation dialogue. L'installe. Oui bouton Alt. زائد Oui. مسافة. HTStar. اذا هنا ندير الت. Fichier Alt. زائد F. Mise à jour du produit sélectionné. Mise à jour de HTStar H. Mise à jour de NVDA-N. Mise à jour de NVDA avec fiche. Télécharger le manuel audio utilisateur. Interrompre la mise à jour non. Fermer HTStar et NVDA non disponible. Fermer uniquement HTStar F. Mise à jour de tous les composants. Arborescence. Installation logicielle 1 sur 5 niveau 1. Mise à jour de tous les composants. Fermer uniquement HTStar F. Arboré. Installation logicielle 1 sur 5 niveau. Manuel de l'utilisateur. Manuel notice d'utilisation version. Brochure 5 sur 5 niveau 1. Niveau 0 active braille. Inachevé. Niveau 1. Note map. Installation logicielle. Niveau 0 active no développe. Je lui. بغيت نجيب الاش تي كوم
الاش تي كوم خلاص راه كاين عندنا بوحدو. المهم في الغالب هذه هي الطريقه ديال بالنسبه لليو اس بي. رانا باش ما نطولش غادي نمشي للحلقه الاخرى ان شاء الله ونخدموا عليها اشياء اخرى، نوريكم كيفاش كنديروا الاش تي كوم ونوريكم كيفاش كنديروا الامور الاخرى. شكرا لكم.